السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكن؟ كيف صحتكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. حبيت اصور لكم اجواء عيد ميلاد خالتي، فهيك حتى لو مقطع مقطعين، صح الفيديو كتير قصير، بس حبيت اورجيكم اني قالب الكيك، السفرة، اشارككم معي بكل شي. وهون طالعت طقمي مع البنطلون والملفح والقمطة، وكنت بدي البس اعملكم حركات بس نسيت الجراب، صورت لكم اياه كمان. وهلا رح احط هون الاشياء اللي رح تلزمني لما اروح لعند خالتي. كان عيد ميلاد خالتي، إن شاء الله تكونوا حبيتوا الأجواء وحبيتوا الكيك والشكل. وأنا بقلها لخالتي كتير كتير انبسطت لها، وكل عام وهي بألف ألف ألف خير. نكون وصلنا لآخر فيديو، لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة ودعموني، ومشاهدة ممتعة. سلام.